بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. قد يبرر الواحد منا فعله ويلبسه ثوب المنطق، لكنه في داخله يعرف الحقيقة كاملة. التبرير بداية انطفاء البصيرة. يتدرج الأمر هكذا: رغبة، ثم تساهل، ثم تبرير، ثم يصبح التبرير منهجا. هنا تفقد قدرتك على التقوى وتفقد طاقة الصبر. قد يعلو غيرك سريعا، وقد تظلم طويلا، وقد تتأخر. يوسف لم يكن يعلم متى سيفرج الله عنه، لكنه كان يعلم أنه لن يلقي معاذيره. بقي سنين لا يرى شيئا من أثر صبره، لكن الله كان يدبر المشهد كله. خلاصة القول: لا تبحث عن مشهد النهاية الآن، ولكن ثق يقينا أنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. السلام عليكم.